السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير. كثير من الشباب يسألوني ايش الأسعار، كيف هتبيع الفروخ، ايش هتسوي أبو نبيل. أنا قررت قرار جماهيري قوي إني أنزل الفروخ هذه مزاد. بس قبل ما تدخلوا في المزاد خلوكم معايا. يوه طفشت من الصنع، خليني أقلب في اليوتيوب. يوه ما شاء الله كيف هذا تطير. حلوة كمان ترجع لهم. خلينا أشوف من فين أجيب طير زيه. راح أتعلم منهم وأطير زيهم إن شاء الله. بسم الله ما شاء الله. الحين نبغى نعرض الفرخ هذا، ننزله مزاد إن شاء الله. هذا الفرخ له فرونتد ينزل مزاد يا شباب. لا أوصيكم فتح الباب. لعبتي نبى نذبح، نبى ذبح مرة عندي. خلاص أذهلني مرة. الحين انزل الاعلان وعلى طول نوادر هذا. ايوه يقبل غرب عدد ارضي. حجم سوبر جامبو. ما لي دخل. ايوه ما عليك انت. انا لا تنساني يا ابو عمر. ايش بك؟ هذا مالك فيه، هذا لغيرك. احنا اول شيء دحين نذبح واحد في ده، نخلص من هذا نروح لهذا. يلا خلاص مشينا. جاهزين مشينا على السناب ودينا. احلى مزاد. وانزل الحين في مزاد السناب زي ما انتم عارفين. هذا بلو فرونتد كيف سعره في السوق ان شاء الله. ننزله ان شاء الله الحين في السناب. السلام عليكم. يلا روحي جيبي الفلوس وتعالي. يلا يا عبد الله فتح الباب عندك. شايفها. ايوه يلا 5000. تمام. ايوه يلا ضف على طول. ايوه مشي. دقيقة هذه 5000. حط رقم الجوال المصداقية. حط رقم الجوال. ايوه حط رقم الجوال المصداقية. يا ابويا ما عندنا لعب احنا. كم رسلت؟ ايوه كم بتحط انت؟ الحين جاء دوري دقيقة. ايوه ممتاز. هذه 5000 احلى كابتشر الحين نزل. تكفى لا تنسى نسبة يا ابو نبيل. خلاص يا ابوي انت الحين ما شافوهم وهم يسرقوا، شافوهم هم يتقاسموا. اصبر نضبطك. وين يلا روح. الحين خذ من عندي 1000 يا حبيبي. تبغى رقم الجوال؟ حط رقم الجوال، اهم شيء مصداقية يا حبيبي. والله ودي حوش. يلا نشوف. ايوه وصلت؟ ايوه الحين نشوف. هوب 6000. سوي احلى كابتشر. ارسل يا معلم. ننزل الفرخ هذا في المزاد وانزله الحين. هذا شكله حلو ونادر. الفروخ أحسن في التدريب. خلينا نشوف كم سعره. الله يرزقنا بالبيع الطيب. 6000. خليني أزود عليها 100. ايوه يا شباب جاء وصل الهاوي الجديد الضحية. خلينا نشوف. كم؟ 6100 ريال. حلوة مي بطال. حلو. انت تاخذ 500 وانت تاخذ 500. تمام. دليل يا ابو نبيل. مو بالضبط. 500 خلاص ما يمشي. هذا هو بس يحطه على القبلة. 6100. ودي يا ابو نبيل ودي. يلا عشان الله يبارك لك يا هاوي يا جديد. تستاهل. طبعا كان هذا مشهد تمثيلي.
حبيبنا نبيل، نجل ابو نبيل. أنا عمر نجل أبو عمر، وهذا عم عبد الله أبو نبيل. الضحية مشهد تمثيلي توعوي عن بيع مزادات النجش. الضحايا اللي ممكن يوقعوا في هذه المزادات هذا ما يسمى مزاد النجش. يلا طمنوا، يعني احنا باقيين على العهد، اسعار الرابطة ثابتة كما هي من الحد الادنى للاعلى. السلام عليكم. السلام.